سلام. اليوم جيت نطيب معاكم ال mini tartelettes au chocolat، يجيو خفاف وبنان بواحد la crème au chocolat تجي بنينه تهبل. حشيتهم من الداخل بالكراميل وشوية هكا تاع اللوز. في الوصفة هذه انا درت العجينة، حطيت récipient، درت فيه نص رطل تاع زبدة، هذه رطل تاع العدل، ديت غير نص بركة حطيته، قلت لكم ديت غير نص، وزدت معاه فنجان تاع زيت كما تشوفوا هكا، هذه تاع رطل ديت نصها كامل. هذوما داروا لي 18 تاع هذوما الصغار و6 كبار، يعني ندير quantité. انا حبيت ندير quantité باه à chaque fois ندير غير la crème بركة، ما نبقاش à chaque fois نعاود في les tartes. هكا درت نص رطل ودرت معاه فنجان تاع زيت كما تشوفوا هكا، يعني تبان quantité صغيرة. درت معاها فنجان تاع زيت هكا، زيت وزبده تجي خير، تجي خفيفة. قلت لكم حطيت معاها فنجان تاع زيت كما تشوفوا، كسرت معاهم en même temps عظمه بعضها، بقيت ندير نحرك بيديا. تقدروا ديروها لهنا بال batteur، على خاطر انا درتها لهنا في القايله تاع الدار، كانوا راقدين ما قدرتش نشعل ال batteur يدير الحس. هاي حركت بيدي مليح مليح مليح، من بعد زدت كاس غير ربع sucre glace هكا، بقيت نحرك بيدي حتى تولي هكا كريمي كريمة كما تشوفوا. وزدت مغرف كبيرة تاع كاكاو marron المليح هذاك، ما ديروش noir تجي طعمته ماشي مليحة. درت مغرف كبيرة معمره كاكاو marron، هذا ريحته وطعمته تهبل. والفرينه غربلتها ووجدتها هكا، à chaque fois نزيد بزوز مغارف بشوية بركة باه ما نشيحش العجينة ياسر، على الاقل تجيني شوية بركة طرية. انا ما درتش فيها الخميره، درتها كيما تشوفوا هذه مغرف كبيرة معمره تاع نشا، خميره القاطو ما نديرهاش نفخها، درت هكا مغرف كبيرة تاع نشا باه تجيني خفيفة وتجيني هشوشه. وبقيت à chaque fois نزيد بالمغرف بالزوز تاع الفرينة ونلم بصوابعي بركة، ما تعجنوش، لمو غير بصوابعكم بركة كيما تشوفوا، نلم وندور هكا حتى نتحصل على العجينة شوية طرية، ماشي خلاص طرية خلاص خلاص خلاص، ماشي يابسة ياسر، هكا شوية شوية كيما تشوفوا تلمتلي. هذا نلم فيها بيديا تتلم ها، وندور هكا، ومن بعد شوفوا كيفاه طرية، ماهيش خلاص ماهيش يابسة ياسر. من بعد غطيتها بهذاك السيلوفان وخليتها ترتاح واحد 10 دقايق هكاكا، le temps اللي رحت شعلت الكوشة كما تشوفوا هكا، غطيتها باه ترتاح ورحت شعلت الكوشة وجدتها. ومن بعد رجعت ندير في les fonds de tarte كما تشوفوا لهنا. بعد ما ارتاحت 10 دقايق هذيك ولا ربع ساعة، عندي هذوما les moules شريت غير 6، وكي رجعت باه نشري منهم ما لقيتهمش، نلقى لي اكبر منهم ولا لي اصغر منهم. هيا قلت ندير بال6 وندير معاهم الكبار الاخرين كما تشوفوا هكا. كي نديرها قد قد مسويه ندير بالسكينة باه تجيني قد قد كما تشوفوا هكا، ندور بصبعي نديرها قد قد، ما نديرهاش خشينه ياسر وما نديرهاش رقيقه ياسر كما تشوفوا هكا. نزيد نعاود تاني قدامكم، شوف كيفاه ندورها هكا بصبعي على الحاشية ونبقى ندور نبقى ندور، هي تزيد تخرج على ال moule ونزيد نحاها بالسكينة تجيني مسويه قد قد كما تشوفوا هكا. حتى كملتهم في 6 وحطيتهم في البلاطو. الكوشة déjà شاعله 180 درجه، حطيتهم في النص ماشي تحت خلاص وماشي فوق خلاص. لهنا ثقبتهم بال fourchette هكا باه ما يتنفخوش. انا ما نحطش في ال congélateur، نخليهم شي في ال congélateur direct نحطهم يطيبوا. بس عندي واحد l'astuce هكا نعسهم دوكا 2 3 دقائق الاولين 4 دقائق كي يبداو يطيبوا هكا تنفخ لي شوية هكا في النص، تبدا تنفخ كيما تشوفوا لهنا في الكوشة. شوفوا كيفاه بداو يطلعوا في النص، نعاود نثقبها هكاك بال fourchette تهبط ما تزيدش تطلع حتى طيب كاملة وتشيح كيما تشوفوا هكا. نشوفهم 2 دقائق 3 دقائق الاولين، بعد هذوكا ما نفوتوش 5 دقائق الاولين. كي تشوفوها بدات تتبومبا ندير نردق عليها بال fourchette تزيد تعاود تهبط sur place ما تزيدش تطلع خلاص. ولهنا بعد ما وجدتهم وكملتهم الكل، هذوما صغار بركة درت معاهم كبار. هذوما صغار درت 18 والكبار جاوني 6. كيما تشوفوا لهنا وجدتهم، جاتني العجينة طرية خلاص وخفيفة وهشوشه. انا بيتهم درت نهار فيه les fonds de tarte، ويوم غدوه درت la crème comme ما لحقتش. وفي la crème عندي زوج قطع تاع دانيت شوكولا، هذوما دانيت طعمتهم مليحة، ولا ديروا crème dessert. انا je préfère دانيت خير، الطعمه تاعها مليحة، تجي ال goût تاعها مليح، la crème جات تحب ال goût تاعها. هكا حطيتهم في زوز في الطاس تاع ال bras mixeur. ولهنا عندي هديه chocolat à tartiner بيفا، هذه انا ما تعجبنيش، عندي من قبل قلت نبدا بها هي الاولى. انا ما نستعمل ماكسون، هذه زرقاء ال goût تاعها يهبل، هذه مخيرة. وبيفا هذيك طعمتها هكا ما تعجبنيش، قلت عندها ياسر ايا نبدا بها هي الاولى خير ولا نخلاها تفسد خسارة. قلت درت هكاك واحد زوز ثلاثة مغارف كبار، حطيتهم فوق الدانيت هذيك، وزدت لهم كاس غير ربع crème chantilly كيما تشوفوا crème chantilly. حطيتهم، تحبوا ديروهم بال batteur، انا درت بال bras mixeur، تحبوا ديروهم بال batteur احسن، انا درت هكا بالزربه برك بال bras mixeur. حطيتهم هكاك كل في طاس تاع ال bras mixeur، ومن بعد طاس شوية ضيق هكا. حاولت قبل ما نبدا بال bras حاولت هكا نخلط مع بعضاهم، من بعد بديت نميكسي فيهم. جاتني هنا شوية عاقدة، أنا زدت لها la crème liquide هذيك فون ديليس خاصة بالحلويات، زدت لها شوية برك باه ما تجينيش عاقدة ياسر، فنجان même pas. ها هي هذه crème liquide، زدت لها واحد الفنجان même pas هكاكا مش حتى معمر. نتوما تقدروا مش حتى ديروا crème liquide، تقدروا تزيدوا فنجان تاع حليب ولا فنجان غير ربع هكا تاع حليب. وبقيت نحرك هكا بال bras mixeur حتى تخلطوا مليح مليح، malgré هكا طاس شوية ضيق بصح تخلطولي، je préfère ديروهم بال batteur خير. من بعد وجدت la crème حطيتها في la poche تاع jetable هذيك. عندي هدية topping هدية كراميل شريتها لي بنت خالتي، قالت لي دير غير 11,000 وطعمتها تهبل وعاقدة خلاص، إذا لقيتوها شريوها طعمتها روعة تهبل. هاكا بقيت نعمر في les fonds de tarte شوية بركة هاكا، نحط غير juste شوية بركة هاكا، نحط شوية في كل واحدة شوية على الطعمة بركة باه يجي ال goût تاع الشوكولا والكراميل يجي goût تاعهم مع بعضهم روعة. ومن بعد عندي شوية تاع لوز رحيتهم، وقلت هكا نحط شوية فوق الكراميل بركة هكا juste شوية بركة ما تجيش معمرة ياسر parce que مازالت الشوكولا. حطيت لهم كل شوية شوية، ومن بعد حطيت الشوكولا في la poche jetable هذيكا، وعاودت قفلت هكا بالشوكولا كيما تشوفوا. بعد ما كملتهم كل باللوز وجدت قلت لكم la crème اللي درتها في la poche هكا، حليت غير شوية بركة بالمقص باه ما تجينيش ما تسيحش ياسر، و juste هكا ونعمر بشوية تبان لكم هكا جارية parce que لازم تزيد تتحط في الفريجيدير باه la crème هذيك تزيد تجمد شوية. عمرتهم هكا juste شوية بركة مش ياسر ياسر حتى كملتهم الكل. من بعد زينتهم، التزيين اختياري كما تحبوا. انا درت كعبات بال noix de coco، وكعبات هاك حطيت فيهم شوية لوز، وكعبات درت لهم cacao marron تجي طعمتو تهبل. شوفوا كيف عمرتهم الكل، ما عمرتهمش ياسر ياسر، juste غطيت هذيك الكراميل واللوز. والتزيين قلت لكم اختياري. انا هذه الكعبة بعد ما خليتها 3 سوايع هكاك في الفريجيدير، شوفوا كيفاه la crème حكمت روحها وشاحت كما تشوفوا هكا، نمسها بيديا جمدت يعني. ومن بعد قسمتها بالموس، خفيفة خلاص خلاص خلاص، والعجينة خفيفة خلاص وهشوشة. شوف كيفاه لنا الكراميل في النص واللوز، جات بنينة تهبل. هكا نحب نسحر بها في الليل. كما تشوفوا. التزيين قلت لكم يبقى اختياري، انا درت نص بال noix de coco ونص بالكاكاو من الفوق، وكاين اللي يفضلوا دوك اللوز المرحي، زدتهم هكا من الفوق كعبات، كل 4 5 كعبات درت لهم تزيين. جات بنينة تهبل كما تشوفوا لهنا. شوفوا كيفاش جا شكلها يهبل وسهلة وخفيفة. هما لهنا درت كعبات بال noix de coco وكعبات بالكاكاو.